السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ طبعا اليوم رجعت وياكم بلعبة ماينكرافت. طبعا هاي اللعبة هي لعبة ماينكرافت الأصلية. في اليوم راح أعلمكم شلون تسوون بيها مولدة مال كهرباء. يعني على سبيل المثال، يعني شلون سهل المولدة اللي بالمنطقة، يعني تقدرون تسوون مثلها وتحملون عليها كلوبات وكل شيء. فأول خطوة حبايبي، قبل لا يعني نسوي المولدة نحتاج الغراض مالتها. هسه تقولون شنو الغراض مالتها؟ تعالوا ويانا. هسه حبايبي اني دخلت على ال inventory. نجي هنا، هي طبعا الغراض كلها بهذا السطر، هذا السطر اللي كان اي واحد عنده ماينكرافت مثل هاي ويريد يسوي مولدة تلقى الغراض مالتها كلها هنا بهذا. okay، عندنا اول شي هذا الكروب، لان هو هذا مصدر يعني حقدر يعني هو يعني راح يصير حمل على المولدة. نجيب ال redstone، يعني هذا نعتبره wire، ونجيب ال lever، يعني هو يعني من نركب المولدة نحط هذا ال lever، يعني عود هي هاي الدقمة مال تشغيل وإطفاء. دون نجيب هذا ال repeater، يعني من تضعف الطاقة نحطه الدور راح يوصل الطاقة لل redstone. يعني ثواني، نحتاج هذا الجهاز اللي هيجي اللي هيجي، يعني راح هذا الجهاز إذا حطيناه وحطينا عليه redstone وحطينا هاي الدقمة، راح يصير مثل يعني ال redstone يقوم يلمض هيجي. هسه اشرح لكم اياه. واخر شي نحتاج هذا اللي هو هذا راح يكون مثل والله يقول ما ادري شو اسمه، بس انا حاسميه هيك دافع، يعني هيك يدفع ويرجع. فا okay، بس احنا كملنا الغراض المولدة. راح نجي اول خطوة نحط هذا. انت كيفك عندك تريد تربط قرابات هواي، خلي يعني من هذا هواي، خلي فد 4 5. اي فهسه عندي يعني كم كروب اريد اربطهن. خلي عليه، راح اخلي بس اثنين كافي، اثنين او واحد اقول لكم، بس انت يعني تقدر تزود، يعني هسه مثلا هسه راح اخلي 5 او 6. هسه لو شو نسوي؟ ثاني شي شباب نحط هذا، لا لازم هذا يكون المسافة عن بلوكة واحدة، يعني عن هذا ال repeater، ما ادري شو اسمه هذا الدافع. نسطره هيك شي بهالشكل. okay هسه كمل، هسه لحد الان هي صارت. دور نجي نحط ال redstone ما داير ما داير هذا الدافع، نحطه لو هيك نخليه ينزل. هسه كملنا. هسه نجي نحط lever. شوف. هسه انتم يعني قاعدين تلاحظون. هسه شو، هسه كل شي ما صار، كل شي ما صار، يعني هيج بس هيج. احنا ما نريد نضغط، احنا نريدها يعني مجرد تدفع وترجع، يعني بس ندوس هاي الدفع. فشلون؟ تعالوا وياي شلون. اول شي شباب، نخلي هذا يكون ينزل هيك، شوفوا ينزل للقاع. هسه كمل. هسه بمجرد من ما نشغل، شو هسه، ها طبعا بس انا طفيتها لان صار صوت مزعج. شفتوها؟ هسه نص موبايلاتكم شوية على مود، حتى انا صار خلاص موبايلي انصي شوية، خل شوية على. شوف حبايبي، هاي شوف هسه انتم تقولون شلون تربط عليها. تعال من تريدون تربطون كهرباء انتم ما يصير تطفوها، لازم تطفوها مشتغلة. فاحنا شو نسوي؟ هيجي نربط هذا هنا. بعد هسه اوكي، خلينا نجيب الغطا لان هذا خربط. هسه نرجع هذا. هسه نجيب اللغة. ابلع. تعتقد ما اشتغل؟ قل قول مو محترف في ماينكرافت. يا فهسه انا راح اسوي فد مجموعة واشوفكم النتيجة. يلا باي باي. شوفوا حبايبي، شوفوا النتيجة، هي هاي النتيجة. شوفوا ايش كثر ما تحمل عليها تتحمل عادي. والحلو يعني مثلا إذا يعني هسه تقولون يعني ربع إذا طفتها هيك مثلا، شوفوا ها راح يظل هذا قدام مشتغل، ودني راح واكو جزء راح يطفن. هسه زين هسه تقولون إنه دنا هسه بقى مشتغلات، فشلون؟ مجرد ما نشغل هسه يعني خاف مثلا هسه راح اشغل هسه، إذا نريد نطفي المولد خلاص نفصل واير. نفصل واير. شوف طبعا ونفصل هذا. طفت المولدة كده. فهنا لحظة خلينا نحولها الدنيا صبح. فهنا حبايبي وصلنا إلى نهاية المقطع، إن شاء الله يعجبكم، لا تنسون اللايك واشتراك في القناة، وشكرا لكم.